To the ones who want something better, to the ones who never say never, you'll be my pleasure. Bassem عسلمة. عسلامة سيدي المصري. Alors Bassem responsable commercial chéri ملي وصلت شيري لتونس ولات توا عندها ان جام كبيره كراب صغار دي فواتور تريكور دي اس يو في زاده كانت نجم تقدم لنا موديلاتك اون ديتاي. اهلا وسهلا ومرحبا. بالنسبه للموديل والا للشيري والا للماركه تبارك الله توا فتنا نيفو معين، وصلنا نيفو معين الحمد لله المبيعات قاعده تتبع. بالنسبه للي سيجمون توا عندنا كراها برسك للفئات الكل، لي جام الكل. نبداو بالتيغو 2 اللي هي البيست سيلر في السيجمون نتاعها اللي هما لي كروس اوفر اللي عندنا احنا دو سيري عند العباد دي زوبسيون الحمد لله كرهبنا الكل. نجموا نقولوا اللي هما سوبر بيان ايكيبي من نواحي الكل. فما بعد هذيك بالضبط عندنا ان موديل فينتاج كان نجموا نقولوا الكلمه تيغو 3 اونيك دون سون جونر في كل شيء، من البرا قديم من الداخل بوغي التكنولوجي. داكور un côté plus baroudeur بالعزل هكا من التالي. وعندنا نوفوتي un modèle récent لا تيغو 7 لا تيغو 7 لهنا نحكيو على ليفل اخر عند شيري، معناها نحكيو موتوريزاسيون قويه، اون اكسلونت بوات، كهرباء بوغي دوبسيون، اي سي اون فواتور معناها اللي فريمون دون سون جونغ ماليه بلاصتها بالكدا بالكدا بالكدا. هوني عندنا دوك 1 لتر 5 شيري اللي عنده 150. سي اون ميكانيك بالتوربو، سي با اون ميكانيك اتموسفيريك. C'est une mécanique avec turbo, un moteur qui développe 152 chevaux dynamiques, 1.5 avec 152 chevaux dynamiques, في كروسة محترمة avec des équipements محترمين، الحقيقة تعطي un très bon rendement. D'accord. Alors donc آخر موديل اللي تلانسا في 2020 لا تيغو 4. لا تيغو 4 سي فريمون سي ان كود كور بالنسبة ليا أنا، نحتفظ براي ليا أنا، مي بالنسبة للي يحب على ان موتور قوي في كروسة أصغر من هذه، أصغر من السات، ميم بوات، ميم موتوريزاسيون، ميم توربو، في كروسة أصغر افيك دي سونساسيون أكبر. أنا في بلاصتك نجم نستدعاك أنك تعمل بها ان تيست اللي معناها فريمون باش يكون يبدل لك نظرتك على برشا حاجات بالنسبة للسيجمونتاسيون هذه والكراهب هذو. بيان سور. اكيد تقول حاضر خاطر انا حبيت اليوم نجرب كهرباء وجوستومون اخترت التيكو 4 بور لي بيرفورمانس اللي قلت نتاعو عندها ان رابور بوا بويسونس مش خايب، ان ديزاين زاده مزيان، دونك سي بارتي بور سون اسي. حاجة واغزروا لها مليح من الشيرات الكل. الوغ نلاحظوا اللي التيغو 4 هذه متشبل حتى كهرباء اخرى، وهذه الحاجه باهيه عند شيري وحبيت نبدا بها خاطر صحيح قبل موديلاتها كانوا يجبدوا شويه من الكراهب الاوروبيه، اون انسبيراسيون بصراحه خاصة الموديلات الأولانيين خاطر شيري سي اون مارك جون صغيرة في العمر موجودة من العام 97، أما توا بالجام الجديدة نتاع شيري خاصة لي تيغو لقات ليدونتيتي والستيل نتاعها.
من القدام مثلا نشوفوا الاضواء قداش مخدومين لي ديزاينر خدموهم بدقه ويتكلفوا خاطر ما عندناش ان سامبل بلوك اوبتيك عندنا ان بلوك اللي مقسوم في زوز هوني بالخط هذا اون كروم اللي جاي من الكالندر اون كالندر اللي عندها دي زونغل دروا كيما البارتي اللوطانيه افيك دي زونغل دروا مزيانه ياسر اون غري اي اون كروم انا تعجبني برشا اما اتونسيون سي فراجيل خاصه كي نقاريو الكلام. على جناب التيغو 4 يظهر مسكلي كهرباء عريضه هوني عندنا لي زيل خارجين الخط هذا اللي ماشي على طول الكهرباء خط اخر هوني فوق البواني بورت يوفى مع الضوء التيلاني اي دي زونغل دروا اوسي بالبارتي هوني نتاع السيرفاس فيتري اللي ماشي على صغار يعطي ان كوتي ديناميك للتيغو 4. الوغ الاضواء هوني مربعين زاده عندنا ما بيناتهم اون بار اون كروم اي اون تري بيل سيناتور لومينوز ا ليد من التالي ومن القدام زاده. Alors le Tigo 4 عنده دونك الشخصيه نتاعو بالحق ما عندنا بنقولوا على الديزاين اكستيريور نتصور انتم زاده عجبكم اونيك كيما من الداخل موجودين توا دونك في وسطو. في تونس عندنا اون سول فينيسيون بريميوم دي سي تي بالبواط اوتوماتيك ساهل ياسر شريت توفر كرهبه افيك لو ماكسيموم دوبسيون للكليونات في تونس. قليل وين نلقاو دي فينيسيون اونتري دو غام ساعات نجمو نختاروا ما بين اون بواط مانويل ولا اوتوماتيك. التيغو 4 اللي نسوقوا فيه اليوم موجود اون بواط اوتوماتيك بالسيلري سيميلي كوير. الكرسي تاع السائق عنده دي ريغلاج الكتريك 6 بوزيسيون افيك دي ريغلاج لومبير هوني ورا ظهر. عندنا ان اكران 9 بوس تاكتيل بالطبيعه موجود في وسطه اون كاميرا دو ريكول ان توا بانوراميك كيما تشوفوا اون فواتور توت اوبسيون دونك. وحتى قدام السائق عندنا اكران اخر 4.8 بوس نتاع الاورديناتور دو بور مزيان برشا الكومبيني دانسترومونتاسيون خاطر عندنا لي كونتور اللي دايرين بالاكران يعني ماشيين مع بعضهم بك ان كوتي سبور الكتيبه بيضاء وفي كوتي سبور زاد في الكونتور كان ثابتو يدور على عكس العاده كيما لي استون مارتين بون كومباريزون توقفوني ماناش في وسط اون سبورتيف. فولون زاد حلوه متشبه حتى فولون اخر تدخلش عليه اون دو برانش اما عندنا البارتي هذه الجري اللي تعطي اون فورم اون 3 برانش وني زاد عندها الشخصيه نتاعها ان ستيل اونيك في لي زانتيريور شيري. نحسوا البارتي هذه تابع السائق خاصه كي نتابعوا لي زايراتور دير عندنا زوز هوني على جناب واحد فوق ليكرون دي زاسير هوني غري معناها الداخلاني مخدوم كي البراني موش كلاسيك موش غامق ياسر فما دي زيفور في لي كولور زادا لي زايراتور دير هوني كيما من البرا موجود فيهم الغري كيما على الباب هوني نجمو نشوفوا خط ماشي بالكروم غري هكا يزيد يضخم شويه سي تيغو 4. للكوتي براتيك عندنا 4 بور يو اس بي باش نشارجيو تليفوناتنا وللسيكوريتي 6 ايرباك زوز من القدام دوك للسائق للباساجي. عندنا زاد زوز لاتيرو على جنب الكهرباء ودي ايرباك ريدو اللي ماشيين على طول السيرفاس فيتري. بالطبيعه دي زاد à la conduite l'ESP, l'assistance au freinage EBA, le contrôle de descente زاد عندنا الفلسه هوني باش كي نبداو في هبطه ولا في صعده الكهرباء ما تقدمش ولا ما توخرش سي تري براتيك.
نلقاو ديفيرون مود دو كوندويت اللي موجودين في برشا كراه توا ايكونوميك سبور اي نورمال. بون انا ماذا بها نلقى دي باليت او فولون هوني ورا الفولون بور اون كوندويت ان بو بلوس سبورتيف. اما ما نجموش نربو كل شيء من التيغو 4 ديجا مي ينقصها بريسك اوكين اوبسيون كيما فهمت. موتورنا 1 لتر 5 عنده 152 زيله كما قلنا، مجدوني قوه باهيه بفضل التوربو لي زاكسيليراسيون باهيين وبفضل وزن الكهرباء زاده. بون كي ننزلوا يستهلك شويه، لازم ساقنا تبدا خفيفه ونسوقوها بالسيسه بور اون موين نتاع 7 لترات ل 100 كيلومتر. طولها 4 متر و33 سنتي التيغو 4 اس يو في موين، دونك فما اصغر منه فما اكبر. شيري كما شفتوا عندها جام ريش وكبيره، موديلات مطلوبين في تونس. اما الفايده مش كان في البيوع، كي تجيب الموديلات هذم الكل لازم سيرفيس ابري فونت قوي باش توفر لي بياس ديتاشي باش الحرفاء يلقاو القطايع. موجودين توا في لي زاتيليي شيري مع محمد شاتويني ريسبونسابل اس في شيري. الوغ محمد، نجمت نجرب سات تيغو 4 كما قلنا اليوم برشا مرات اون تري لارج جام عند شيري، وانا فما سؤال ديما يرجع لي كونسيرنون لو اس في والتايع اللي موجودين عند الديار في تونس. كالي فوتر بوليتيك تاع اس في؟ مرحبا يا صدري. وفات في البوليتيك نتاعنا لا ريغل نيميرو 1 ساتيسفير لو كليان ا تو بري. Pour ce, هاك انت déjà موجود في l'atelier du service après-vente Chéri. On a mis à disposition du client un atelier فيه 2400 متر مربع qui est parfaitement ولا نجمو نقولوا super équipé. فيه كل شيء. عندنا ماغازان بياس دو ريشونج اللي هي موجوده غاديك كان حتى نشوفوها من بعد. موجود فيها 1400 متر كاري في 2 étages معبين بالبياسات وان شاء الله ديما يقعدوا معبين. جوسكا اوجوردي نجحنا في ارضاء الحليف وربي يوفقنا وان شاء الله ديما نقعدوا في المستوى هذاك. ميرسي ان شاء الله محمد. مرحبا. دونك فوالا باش نكملوا توا حلقتنا مع سيمون امبوسرسار ديريكتور جينيرال اس تي ا. تابعوني. سيمون، نجمت اليوم دوك نجرب لا تيغو 4 نكتشف زاد لونسومبل دو لا جام شيري، اون جام ريش، لي زاتيليي زاد نتاعكم. معناها vous avez mis les moyens pour réussir. ماذا بيا نعملوا مع بعضنا ان بتي بيلون تاع الاربع سنين هذا اللي تعداو، خاطر نتصور اللي ما كنتوش معناها تتصوروا اللي باش تبيعوا الكونتيتي هذه نتاع الكراب وموديلاتكم يبداو مطلوبين برشا. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم في شيري، اول مورد للسيارات الصينيه في تونس عن طريق الاستياء، شركة تونسية للسيارات. صحيح احنا في 2016 لما بدينا خذينا الاعتماد نتاعنا كوكيل معتمد لتوريد السيارات الصينية في تونس شيري، حطينا كهدف وانه نكونوا ان شاء الله بعد 4-5 سنين في العشرة الاوائل. الحمد لله السنة في 2020 احنا في العشرة الاوائل. السيارات نجحت، واكبر دليل على ذلك الرقم اللي عملناه السنه 2026 سياره الى غايه اليوم 17 ديسمبر. لو كانت عندنا كميه اكبر ونبيعوا اكثر. نشكر حرفائنا على الثقه اللي منحوها فينا، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن نتاعهم. وتاكيدا للثقه هذه انه كملنا حصه 2020 والحمد لله مشينا خطوه كبيره في مبيعات حصه 2021. دوك حسب نشوفوا لو بيلون تاع لاني 2020 باهي، رغم اللي بدا بطريقه خايبه بالكورونا الكونفينمون. صارت زاد اون بتيت بوليميك اللي نجمت تضركم، بورتون لي شيفر سون رونديفو. نبداو بالكورونا، هي ضرت السوق الكل مش كان شيري.
ضرت كل السوق السيارات كلها معناتها بصفتي نائب رئيس غرفه الموردي وكلاء السيارات، الزملاء الكل ضروا منها الكورونا. نتعدى للبوليميك، البوليميك هو السيارة بتاعنا مش أول سيارة تعمل حادث، الحوادث موجودة في كل الأنواع، لكن النجاح عنده ضريبة، وهيك ضريبة النجاح. أما الحمد لله الثقة نتاع حرفائنا ما تهزتش في السيارة، وكملنا بعد البوليميك هذيك وصلوا لنا 200 سيارة من نوع هو بنفسه وتباعوا في شهرهم. ولهذا الناس ما البوليميك هذه ما عملتش حاجه كبيره بالنسبه لنا احنا، بالعكس يمكن زادت قوتنا وزادت اعطتنا اشهار اكثر للماركه، لانه الناس كل ولات تحكي على شيري. صحيح، والحمد لله. الحمد لله، خاطر vous savez ce que vous valez، خاطر كراهبكم موجودين في اوروبا et elles répondent aux normes de sécurité notamment avec des crash tests entre autres. سيارات شيري سيارات معتمده في اوروبا، معتمده وتتباع في اسبانيا، تتباع في ايطاليا، معتمده في روسيا، معتمده في اذربيجان، معتمده في امريكا الجنوبيه. بنحكيو على السيكوريتي، وانه شيري راهو مش كان تاخذ الاعتماد نتاعها في السيكوريتي من الصين برك، لا معتمده في اوروبا عن طريق وكاله في بريطانيا اللي هي الفي سي اي، وهذه الشهاده نتاعها. معتمده في اسبانيا عن طريق وكاله اي دي ادا، هذه شهادتها زاده كيف نجم نوريها لك، هذه الشهاده نتاع الاي دي ادا. لكن بخلاف هذوما احنا نتشرفوا اللي احنا معتمدين من عند الوكاله التونسيه للجولان اللي هي لا ترواتي، اللي هي اصعب من اوروبا واصعب من فرنسا واصعب من ايطاليا في الاعتماد. سياراتنا كلهم اومولوجي بار لا ترواتي، ما ثم حتى سياره ما طاحت في الاومولوجاسيون نتاعها. داكور، تري بيان تري بيان. سيمان نتاعو ماذا بيا نكملوا افيك فوز اوبجيكتيف للعام الجاي لي 5 années à venir. كما قلت لك من الاول احنا حطينا الاوبجيكتيف تاعنا هو نكونوا في التوب 10. الحمد لله الان احنا في المراكز الاولى. احنا جبنا السيارات نتاعنا لكل الفئات على حسب الطاقه الشرائيه نتاع المواطن. العام الجاي ان شاء الله ثم برشا جديد، سيارات موديلات جدد بقدره الله باش تشوفوا انواع ممتازه. حرفائنا قربنا منهم وانه عملنا وكالات، احنا الان عندنا 5 وكالات، عندنا 2 وكالات في صفاقس، وكاله في جربه، وكاله في نابل، فتحنا وكاله جديده في شهر نوفمبر في ليكسفان في حدائق المنزه، سوسه ان شاء الله اخر شهر ديسمبر ولا بدايه اول جانفي 2021. بالنسبه ل 2021 باش نواصلوا في فتح النيابات باش نقربوا اكثر للحرفاء، ان شاء الله باش ندخلوا للشمال الغربي وباش نمشيوا للجنوب الشرقي ان شاء الله. ميرسي بوكو سيمان. فوالا كيما قال لكم دوك سيمون مع عام الجاي بوكو دو نوفوتي عن شيري، وباش نقدم لكم توا اون اكسكلوزيفيتي، اكبر اس يو في في الجام شيري بعد التيغو 2 تيغو 3 تيغو 4 تيغو 7. عام الجاي يفون كوميرسياليزي لا مانيفيك تيغو 8 باش نجربوها تري بروشينمون. انتم زاده كان تحبوا تاخذوا اكثر معلومات على الموديلات شيري نجموا تكتشفوهم في لي شوروم اس تي ا، وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. You'll be my pleasure.